رجعنا لكم مشاهدينا الكرام. حاليا استقبلنا ضيوفنا اللي هم لهم يعني قدر كبير في الرياضة الكويتية. ناصر، ما بيك ترحب بالضيوف، انا برحب فيهم عشان ابي اخذ يعني كلمة من واحد. ايش رايك؟ يلا ممكن؟ خذ راحتك. مشاهدينا الكرام، عندي ضيف صار له اشهر ما طلع وخص برنامج انذار وخص قناة سكوب في هذه الاستضافة، الكابتن الكبير والمايسترو والجار اللي ما عمري شفته يعني منطقتنا، لكن هو المايسترو كابتن بدر حجي. مساك الله بالخير. الله بالخير اخوي عبد الرحمن، امسي عليك ومسي على اخوي ناصر، حياك اخوي علي واخوي مالك. الله يسلمك، وان شاء الله تكون سهره طيبه للمشاهدين. زين، ليش خصيتنا؟ يعني قلت انا صار لي فتره ما قاعد اطلع والحين بطلع. والله يا اخي التلفزيونات الكويت كلها احبها بصراحه، لكن اليوم اخوي احمد عبد اللطيف يعني ما قصرت، سوالي اتصال من قبل كذا يوم، وطبعا اول كنا استداد تحليليه يعني اكثر من كان طبعا برامج مثل مقابلات او تكون. اليوم احنا اليوم نعيش عرس كأس آسيا، صح، فيجب اني اكون موجود معاكم واتشرف اني اكون في قناتكم. لنا الشرف، لنا الشرف. ترى ناصر عندي جار ثاني بس هدنا همها، بدر هدنا وراح، بس لكن عندي جار ثاني. ما شاء الله كله جيران رياضيين وجيران. اي كلنا بيان. اي مشاهدينا الكرام، معنا الكابتن الدولي السابق علي عبد الرضا. مساك الله بالخير. مساك الله بالنور اخوي عبد الرحمن، وعلى ضيوفنا الكابتن مالك، كابتن بدر، واخوي ناصر. حياك الله. ان شاء الله اكون ضيف خفيف عليكم بخصوص بيان خرجت اجيال. والحمد لله ان على قولة ختمناها ختام مسي. اخر الحلقه نحدد القطع. ترى ناصر بيان بعد كلنا يم بعض، حتى ناصر بيان. ترى علي عبد الرضا طالع ويانا اليوم وكان عنده يعني شويه تعب في عيونه، ما ادري اذا هو كان اساسيه ولا شيء. اي طالع عشان خاطر احمد عبد اللطيف. اول ما دش احمد شاي يقول له عينك ما فيهاش حاجه، انت ممتاز. احمد لازم يحكي، ما فيك شيء، بس يبي. معنا كابتن النادي العربي والدولي السابق مالك القلاف. مساك الله بالخير يا ابو احمد. مساك الله بالخير اخوي عبد الرحمن، وامسي على اخوي ناصر، واكيد انه هو المايسترو الكابتن بدر وكابتن علي. يمكن هو زميل الدوره بليسن اي، وقعدنا فتره طويله فوق السنتين احنا ويا بعض. وعلى فكره انا هم جارب بيان، سكنت سنتين قاعد فيها عشان اريح الكلام. اي واصلا يعني يوم من الايام لاعب نادي يرموك يعني هم حتى قاعد حلقه بيانيه. اي كلها ما حد يقدر يدخل. واكيد يعني الامانه مثل ما قال الكابتن بدر، اليوم هو عرس، يعني خلينا نقول كاس آسيا هو عرس يعتبر لنا، واعتقد المشاركه فيها يعني تعتبر هي من الواجبات الوطنيه اللي ان شاء الله نقدر نقدم شيء حق المشاهد. ان شاء الله. يعني ناصر هو عرس لكن من غير المعرس. من غير زفه. اي والله من غير زفه، غير عرس ناقص. يعني الناس فرحانه. ما نبي نقول دول الخليج، لان دول الخليج يمكن كلهم في يعني مصاف واحد او مسطره واحده باستثناء المنتخب الاماراتي، لكن عندنا يعني ان شاء الله يبيضونها اخواننا في الامارات. عرس ناقص بدر، صح؟ حيل. هو اكيد عبد الرحمن، يعني اليوم لما نتكلم عن كأس آسيا نتذكر ما كنا في الاول يوم كنا لاعبين بالفتره اللي فاتت من ال96 وال2000. نتذكر الايام اللي فاتت، يعني رغم انها كانت فيها صعوبه من المنتخبات اللي كانت موجوده، لكن انا اعتقد ان الاعداد كان وايد جيد حق المنتخبات، خاصه المنتخب الكويت، واحنا نتكلم عنه بصفه خاصه. الاعداد كان وايد جيد حق المنتخب، ولما تيجي تعتد حق كأس آسيا يجب انك تعد مو اقل من تتكلم عن 4-5 مواسم لاعبين يفترض انه يلعبون مع المنتخب بشكل مستمر، مباريات مستمره حق المنتخب الكويتي، بالاضافه الى التمارين المنتخب الكويتي لازم تكون مستمره. صح. الاسباب الانسجام الاداري والفني، تتكلم عن الاداره الاتحاد والانديه كذلك. انا اعتقد علشان ما توصل كأس آسيا وتبي تحققه يفترض ان تكون عندك هذه المقومات. يعني ما يجب عليك ان انت اتي وتحضر فريق في كأس آسيا، فهني تلقى مشكله كبيره، تواجه وايد من الصعوبات خاصه للمنتخبات. فكأس آسيا تتكلم اليوم عن تطور كبير. احنا نتكلم عن 96، فاليوم تتكلم عن 2015 في تطور كبير من المنتخبات، خاصه من شرق اسيا. يعني منتخبات شرق اسيا اللي متفوقه علينا، لكن يوم كنا احنا موجودين اول في نتكلم عن غرب اسيا اللي طبعا يوم كنا في 96 اللي وصلوا 4 الفرق، ايران والكويت والامارات والسعوديه. يعني احنا من كنا متفوقين على اليابان، ورغم ان اليابان وكوريا ما كانوا سهلين ذيك الفتره، واليابان كان 92 هو بطل كأس آسيا، بس لكن كانت انا اعتقد انه كان في تخطيط جيد يعني من المنتخبات، خاصه لغرب اسيا كان منذ زمن طويل. فهذا ما انت توصل، لما توصل للمرحله هذه يجب انه يكون عظمك قوي. صح. فانا اعتقد ان احنا رحنا المرحله هذه واحنا كأننا بنعد نفسنا حق كأس آسيا، لكن الاعداد
أثناء البطولة يقسي عليك. ناصر، كنا عندنا تقرير، نطلع نشوف تقرير عن كأس آسيا عشان يعني ناخذ الكلام في مجمله بعد هذا التقرير. استراليا في مكان خطير، مرور ومهارة ومحاولة، ولكن التغطية عامر خلص كرة الرابعة لاستراليا، نتيجة قاسية على المنتخب الكويتي. خلال 60 يوما بالتمام والكمال واصلت الكرة الكويتية تراجعها ليكتمل مسلسل الإخفاقات والتراجع المستمر خارجيا نتيجة الهزائم المتتالية التي من الممكن أن يدفع الأزرق ثمنها غاليا بالتراجع خلال التصنيف الشهري للاتحاد الدولي بسبب خسائره الثلاث في بطولة آسيا الأخيرة، الأمر الذي سيؤثر سلبا في التصفيات الآسيوية المؤهلة لنهائيات كأس العالم 2018 بروسيا. طبعا هزيمة المنتخب اليوم ما جاءت عبثا، جاءت بأشكال أو بتتابع وبشكل متتابع بعد إخفاقات كثيرة، أبرزها إخفاق منتخب الكويت في بطولة كأس الخليج اللي تلاه إخفاق في بطولة كأس آسيا. احنا كنا نطالب من ذاك الوقت وقبل ذاك الوقت برحيل هذا الاتحاد وبإيجاد حل رياضي شامل للكرة الكويتية، حفاظا على الكرة الكويتية وعلى تاريخ الكرة الكويتية وعلى سمعة الكرة الكويتية. نعم، تألمنا كثيرا للهزائم المهينة التي تعرض لها منتخبنا خلال الفترة الماضية، ولكن ما يؤلم ويحزن أننا أهدرنا فرصا عديدة للعودة للساحة الخليجية والآسيوية بكل سهولة، وأضعنا أوراقا كان يمكن أن تعيننا وتساعدنا وتكفل لنا تحقيق ما هو أفضل بكثير مما كان المنتخب الكويتي لم يقدم العرض المنتظر لتحقيق طموح الجماهير التي سانت اللاعبين، مع علمها اليقين بأنهم لن يحققوا شيئا خلال الفترة الحالية التي تحتاج إلى حزمة قرارات حاسمة تعيد البوصلة لوضعها الطبيعي وتصحح أخطاء الماضي قبل الانخراط في تصفيات المونديال. مطالبة برحيل الاتحاد واستقالة طلال الفهد وأعضاء من هذا الاتحاد بسبب الإخفاقات المتتالية للمنتخب الكويتي، ومثل ما احنا شايفين والشارع الرياضي والشارع الخليجي والآسيوي، الكويت مو الكويت اللي قبل نعرفه في كرة القدم. الأزرق فقد بريقه نتيجة المركزية في اتخاذ القرار وعدم وجود التخطيط الجيد والرؤية المستقبلية، وهو الأمر الذي أكد عليه البرازيلي فييرا عندما قال: لا تنظيم، لا انضباط، لا نظام. وبعد ذلك وصف الكرة الكويتية بأنها الأكثر فسادا في المنطقة، وإن عقلية الاتحاد لا تسمح بالتطوير، وبين أن الشيخ طلال الفهد حاول أن يتدخل في قائمة اللاعبين، ويجب حل المشاكل الداخلية. وتبريرات التونسي نبيل معلول مدرب منتخبنا بعد الخروج الآسيوي لم تكن في محلها بعدما وضع الإصابات شماعة الإخفاق الآسيوي وتسببت في الخروج المبكر من بطولة كأس آسيا. وبين خلال مؤتمر الوداع أن الأزرق حاول تحقيق الفوز في مباراة عمان الأخيرة ولكن دون جدوى نظرا للغيابات. وزاد من الأمر تعقيدا إعلانه بأن اللاعبين غير جاهزين للبطولة من الناحية البدنية بعكس الجانب الفني، لأن الكويت تمتلك لاعبين موهوبين. أنا عندي فييرا أحسن من نبيل معلول، نفس الشيء، زاد الطين بلة، يعني ما أصبحنا أفلحنا. يمكن شفنا هذا التقرير وتقرير محزن أمانة. شفنا يمكن حتى الشارع الكويتي يعيش مرحلة
يعني بحزن شديد على الرياضة الكويتية وعلى إلقاء اللوم على يعني المدربين وعلى اللاعبين، ولاحظنا إلقاء اللوم حتى على الشارع الرياضي بشكل عام. يمكن أنا أحب أسأل الكابتن مالك القلاف رأيك في هذا التقرير؟ والله شوف، هذه يعني صارت مثل العادة متكررة عندنا. يعني بالكويت صارت خلاص شيء متعارف عليه، يعني مو هو شيء غريب. خروجنا قبلها بكأس الخليج نفس الموضوع، الشارع كان متأزم أكثر ترى. يعني يمكن صحيح. الموضوع الحين شوي أقل حدة، لأن كل الشارع الكويتي كان يبي الإصلاح بكأس آسيا، مو مطالب. يعني الكل مقتنع أن منتخب الكويت ما راح يوصل بعيدا فيها بطولة كأس آسيا، متوقع الخروج من الدور الأول بحكم وضعنا بمجموعة أفضل منا بالإمكانيات، بإعداد الفريق، كذلك حتى بالاستقرار، حتى على مستوى الجهاز الفني والإداري عند الفرق هذه أجهز منه، وفي تحضيرات أصلا صار لها سنين. يعني مو قضية وقتية. صحيح. كنا احنا نتمنى ان احنا يعني نكون اكثر وضوح، لكن ماكو شيء تقدر تاخذه وانت تتمناه. يعني ما يصير انا اتمنى ان المنتخب الكويتي يوصل، لكن الواقع يفرض نفسه عليك. واقعنا هذا ما كان هو غريب على الشارع الكويتي. شنو سبب واقعنا هذا؟ يعني بما انك تقول الواقع وعدم وجود استقرار. هي انت لما تتكلم من بعد التحرير لغايه يومنا، كم مدرب مر على المنتخب الكويت؟ 19 مدرب بالارقام انا اعطيك اياها. يعني بمعدل سنه ونص انت عندك مدرب. اي استقرار انت تتكلم عنه؟ ترى هي الفتره الوحيده اللي كانت فيها فتره مميزه هي فتره لوبانوفسكي وفتره ما شاء الله. ترى هذه الحقبتين هي افضل فتره حق المنتخب الكويتي ما بعد التحرير. لوبانوفسكي اختار ما يقارب 50 إلى 60 والكل كان يلومه، اختار الكل من كل الانديه ترى. لكن بالاخير بعد ما خلصت فتره الاربع سنوات طلع الخلاصه لما جاء الكابتن ما شاء الله، وكان مدرب نادي محلي، مدرب نادي كاظمه، ما ياخذها من الكل، ترى اخذ الغالبيه من نادي كاظمه وطعمهم ببعض اللاعبين اللي كانوا متالقين موجودين على ايام لوبانوفسكي وضمهم للفريق، وطلعت لنا التوليفه اللي احنا حققنا فيها افضل الانجازات فيها. ما كان زعلان الشارع الكويتي يقول لك ليش من كاظمه. الحين لا قاعد تلاحظ، قاعد يقول والله خليني اكون واضح اكثر، ليش من القادسيه؟ هل هو القادسيه اليوم افضل فريق موجود عندك داخل الكويت لما يكون الافضل؟ ما لكن وقتها كان كاظمه افضل فريق وكان منافس لي انا كلاعب بنادي العربي، لكن هم كانوا الافضل. كان يطلع من كل نادي لاعب. وصلنا لمراحل ان 9 لاعبين موجودين بنادي كاظمه لاعب او لاعبين. فطول الحقبه السنوات هذه التخبط والتكرار عدم وجود الاشخاص اللي هم المفروض يوصلون الصوره صح. والدليل على كلامي مع احترامي لجميع الاخوان ما بعد الاخفاقات السنوات الاخيره، كنت تحتاج ناس فنيين على مستوى عالي يوصلون المعلومه وناس اداريين على مستوى. ما يخالف ابو احمد، يعني اساس الاستقرار عندك او اساس المشكله عندك هي عدم وجود استقرار من ناحيه اختيار المدربين. هي اداريه بمعنى اصح عشان الخصها لك. نعم. احنا مشكلتنا اداريه اكثر من ما هي فنيه. نعم. الفني انت متى ما كان الشخص الاداري متمكن، وارجع للتاريخ وتعرف الاشخاص اللي موجودين كانوا بالجهاز الاداري بالمنتخب الكويتي. انا ما اتكلم جهاز اداري بس مجرد انه مشرف فريق ولا مدير لعبه، لا انا اتكلم اداريا. حتى اداره الاتحاد اللي تقود الاتحاد كانت على مستوى عالي، لان كان في يعني خلينا اوصلها، وهذا كابتن بدر يستشهد كابتن علي يستشهد. حتى لاعب المنتخب الكويتي كان له وزن ولا دور بالاستشاره، مو تقليلا ولا تدخل، لكن كنا نحط تشكيله. ترى لاعبين كانوا يحطون تشكيله، وهذا ما يقلل من دور المدرب. عشان اوصل لك وين الثقافه كانت موجوده. هذه كلها ابتعدت. صار القرار انا اقولها قرار اوحد للاسف. ما دام في قرار اوحد اكيد انه ما في انتاج. زين، قرار اوحد يعني كلنا ندري ان المنظومه كلها تمشي على راس الهرم بالاتحاد اللي هو الشيخ طلال.